السلام عليكم ورحمة الله. اليوم عندنا طريقة تحضير البريوش أو المعروف بجوز الهند والزبيب. طريقة بسيطة وسهلة، مكونات مختصرة، نتيجة غير شكل، نشوفها سوا بنهاية الفيديو إن شاء الله. ولتحضير عجينة البريوش بالبداية بلزمنا 250 جرام مي أو كاسة وربع كبار. ندوب فيهم 90 جرام سكر أو نص الكاسة الكبيرة. وكمان بيلزمنا 15 جرام حليب بودرة أو ملعقة كبيرة. فينا نضيف أو نستبدله بحليب سائل أو ربع كاسة شاي حليب سائل. كمان ندوبهم. بعد ما يذوب السكر وحليب البودرة نضيف 15 جرام خميرة فورية أو ظرف ونص خميرة فورية. بعد ما ذوبنا السكر وحليب البودرة والخميرة بالمي بدنا نضيف 500 جرام طحين أو 4 كاسات كبار. طبعا الطحين بدنا نضيفه بالتسلسل مع التحريك. وعند إضافة آخر كاسة طحين نضيف رشة ملح بسيطة. نستمر بتعجينهم لنحصل على عجينة طرية وناعمة. إذا لاحظنا إنه العجينة شوي قاسية وصعبة تتعجن معنا بالجاط، فينا نعجنها على الخام أو على الطاولة، ما بنضيف لها مي أو حليب. لو قاسية إحنا بدنا إياها هيك، بدنا إياها بهذا القوام. بعد ما وصلت معنا العجينة لهالمرحلة نضيف عليها 15 جرام زبدة أو ملعقة وسط زبدة. نستمر بتعجينها نفس الطريقة. استمرينا بتعجينها لوصلت معنا لهالمرحلة، حصلنا على عجينة طرية وناعمة. بعدها نغطيها ونتركها ترتاح بحرارة الغرفة لمدة ساعتين، وبعدها نشوفكم بالمرحلة الثانية إن شاء الله. بين ما تركنا عجينة البريوش ساعتين لحتى تخمر بدنا نحضر الحشوة. ولحشوة البريوش يلزمنا 40 جرام جوز الهند أو كاسة كبيرة، 350 جرام سكر أو كاسة وثلاث أرباع سكر، من كاسة ونص لكاسة وثلاث أرباع سكر، 40 جرام زبيب أو ثلاث أرباع الكاسة الكبيرة. نخلطهم. بعد ما خلطناهم كمان نضيف عليهم ملعقتين وسط من ماء الزهر. نستمر بتحريكه لنوزع ماء الزهر على جوز الهند والسكر بالكامل. وهيك بتكون صارت حشوة البريوش جاهزة. نستنى لتخمر العجينة وبعدها نشوفكم المرحلة الثانية إن شاء الله. وبعد ما تركنا العجينة ترتاح لمدة ساعتين وصارت جاهزة، نبدأ نقطعها لنحشيها بجوز الهند والسكر والزبيب. بدنا نبدأ نقطع العجينة. أنا الكمية اللي عملتها نص كيلو طحين، بدي أقطع العجينة ل8 قطع. مثل ما انكم ملاحظين العجينة كتير طرية وناعمة وحلوة، راح بتريحنا بالتقطيع وبالحشو إن شاء الله. وإذا حسيتوا العجينة عم تلزق فيكم تدهنوا إيديكم زيت. بعد ما قطعنا العجينة نكورها بهالشكل، نفردها على كف إيدنا أو على
طاولة. نحشيها كتير منيح، جوز الهند والسكر والزبيب. مشان السكر بنصحكم تستخدموا سكر أبيض، وإذا توفر سكر بودرة كمان ما في مشكلة. السكر الأحمر صعب يدوب بقلب القطعة. بنلمها بهالشكل. نصفها بالصينية بعد ما نكون دهنين أرض الصينية بالزيت. كمان فينا نزينها بالسمسم، كمان هذا شيء اختياري. نستمر بهالطريقة ونخلص الكمية المتوفرة عنا. وبعد ما حشينا البريوش وصفيناه بالصينية بدنا نتركه يرتاح بمكان دافي من نص ساعة لساعة. وأهم شيء بالبريوش هي فترة التخمير. فترة التخمير الأولى مدة ساعتين، وفترة التخمير الثانية ساعة، من نص ساعة لساعة. ومن بعدها بنشوفكم المرحلة الثانية إن شاء الله. وبعد ما تركنا البريوش يرتاح لمدة ساعة ندخله على الفرن درجة حرارة 180، بنشغل وشعتين فوق وتحت، احتمال ياخذ معنا وقت من 20 دقيقة لنص ساعة، ومن بعدها بنشوف النتيجة سوا إن شاء الله. وبعد ما طلعنا البريوش من الفرن هاي النتيجة مثل ما نكون شايفين. فينا ندهن وشه بالعطر، عطر خفيف يكون، هذا شيء اختياري. وهاي النتيجة، بريوش مثل القطن، حشوته كتير ظاهرة، قلبه مثل القطن. إذا عجبتكم الطريقة والنتيجة تابعونا لنستمر. والسلام عليكم ورحمة الله.